سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أهلا وسهلا بكم غاليات حبيبات القلب، ايوش راكم؟ طمنوني عليكم، ليكم وحشة والله العظيم. وهذا الفيديو هذا وين كتب ربي باش يتحط. اي ما تلوموني ما تقولوا لي قلتي لنا الجمعة، الله غالب الدنيا هذه وكل ما كاتبه والله غير كلش بالمكتوب. جيتكم فيديو متنوع. شوفوا المقطع اللي حذفتوه من الفيديو السابق، سبحان الله راني غير ربي يهديني ان شاء الله ونولي نترزن ونولي كما كنت الاولى. جبت لكم مقطع اللي نسيتو من تقديم الطاولة الجميلة هذيك، نسيت المقطع اللي قدمت فيه الشكل النهائي، يعني بعد ما درنا مفارش طاولات. جبت لكم روتين تنظيف من المطبخ، جبت لكم تشكيله رائعة من الوسادات متوفرة في المحل، وسادات بالفيرساس وال Louis Vuitton، فيها الوان عده، فيها ال gris، فيها البوردو، فيها البيج. راح نشوفوهم كامل في المحل في صفحات المحل، انا نحطو فيهم البنات. هيا تابعوني ان شاء الله ونكون خفيفة ظريفة عليكم، ما نكونش مملة، وان شاء الله لا ونواصلوا دوكا غاليات تحضير الطاولة تاعنا، طاولة من الزمن الجميل، وكملناها مع هذو الكؤوس هذو الأنيقة مع عصير اسكندر. عندنا مجموعة تشكيلة من عصائر اسكندر روعة، هو منتوج محلي لكن يعني بمقاييس عالمية كما يقولوا. جربوه معايا ورجعوا لي بالخبر. شوفوا البنات جاي خاثر فيه عدة أذواق، اليوم نعت لكم غير ثلاثة هذو برك، دوك تشوفوا كي نعود نسربي فيه تويلكم. وشتو حنا كيف نحبوا في المناسبات، والله في نهاية الأسبوع نحبوا نحطوا عصير بالألوان، يعني على هذيك ديما نميلوا نحضروا عصائر طبيعية باش نحطوا عصير الفريزة وحده، عصير ال fraise، عصير تشينا. alors جاكم واجد جاهز بجميع ألوانه في المناسبات الثانية جي روعة. عندنا هذا تاع la mangue تحفة تحفة، راه متوفر كامل هنا البنات في الولاية، سواء هنا في سطيف ولا باقي الولايات، على ما اظن متوفر partout. ان شاء الله يرافقكم طيلة الشهر، ان شاء الله تذوقوه وترجعوا لي بالخبر. شوفوا البنات عندهم تاع القارص روعة، خليتو باش ندير لكم به موخيطو ان شاء الله، وتاع الكوكتيل نديرو به سلطة الفواكه ان شاء الله. مازالوا معنا عفايس ووصفات كثيرة ان شاء الله بعصير اسكندر. اليوم حبيت نرافقه في الطاولة تاعي البسيطة الجميلة جدا بالالوان الهادئة اللي اغرمت بها صراحة. شوفوا الالوان، الوان تبان تقولي خدمتيه في الدار، surtout الحفلات جاي النجاح ان شاء الله، جاي ما تكسري راسك ما تخدمي عصائر في الدار، هاو جاهز الوان روعه. شوفوا jaune كيف راه يبان تاع la mangue يبان يسخف، تاع ال fraise جاي احمر، وكاين مازال تشكيله اخرى من عصير اسكندر ان شاء الله نشوفوها في وصفات وتدابير اخرى في فيديوهات قادمة ان شاء الله. وهذه هي الطاولة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتني انا بالوانها الهادئة. شاركتكم تحضيرها خطوة بخطوة لمحبين تقديمات وعشاق تقديمات طاولات، سواء فطور أو goûter ولا غداء أو عشاء. إن شاء الله تكونوا استفدتوا غاليات من الطريقة أو من وصفة أو من الوصفة دوك نشوفوها مع بعضنا تاع بريوش الشوكولا اللي تحرق للأسف، تصرى معليش، أي تصرى في أحسن العائلات. إيه قليل ما شفتوا معايا غزاوي وعفساتو. قدمت هنايا بريوش الجاهز. وهكذا غاليات نكملوا الفيديو تاعنا. ان شاء الله ما تملوا ما تديكوتي، واصلوا معايا الفيديو فيه كثير من الاستفادة. بسم الله، على بركة الله نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، عفوا، بقليل من الطاقة الإيجابية يا سيدي. شوية تنظيف، شوية تغيير الديكور، ما نغمكمش طول في الكوزينة، رانا كل مغمومين وجاينا غير الطياب ان شاء الله. شوفوا البنات، جبتكم للصالون، راح ندير لمسة في ال noir للصالون تاعي مع ريدوات. اول مرة في حياتي راح ندير cache rideau في ال noir. كان عندي واحد ال rideau مشبك في ال noir، لكن شفيو وقيل هذاك من يمس فيسبوك، في اليوتيوب ما كانش. كنت مديراتو في الصالون، مديره fauteuil ات، ال fauteuil ات تاعي كانوا في ال noir تاع سكاي دوك كبار. خي قلت لكم اني كل عامين ثلاثة غلفهم، هما بصح دايرهم دوكا في ال hall، كانوا في ال noir. اول مرة راح ندير les panneaux، راح نحي هذو ها مغبرو، درتهم دوكا عندي مده وانا دايرتهم معاكم، راح نحيهم نغسلهم. اي يا سيدي، هذه نفضه تاع شعبان، رانا ديما ننفضو، ديما نديرو بلا رمضان. ان شاء الله يخش علينا رمضان بالصحة والهنا والعافية وتبقى تستر يا رب. Voilà، حندير هذو المخاد البنات اللي وفرتهم لكم، هم متوفرين في محل ام لجين. ما عرف لان نقول محل ام لجين ويجيني الضحك، نقول محل وخلاص، والله غادي ما يجيني الضحك. وراح نستعمل مجموعة من هذو المنظفات التحفة، راح تشوفوا النتيجة تاعهم معايا، وسمهم Speed Fire. شوفوا البنات التشكيلة، كنت تندموا عليها انكم شريتوها، اروحوا تجيبوها لنا نشريها عليكم. اي والله لا تحفة، ابهرتني النتيجة عندهم. شوفوا هذا الازرق تاع les surfaces كامل، يمسح كلش، اي كلش، اي حاجة تخطر على بالكم مسحها به، الزجاج، ال inox، الطوابل، الخشب، الجلد. وهذا تاع الخشب، يعني تاع ال meuble بصفة عامة. هذا الجبار، قوة اللي عنده ما تمنيش عقلك. دوك تشوفوا معايا، انا ندير قرعه انا في salle de bain déjà تنصفس، وهنا على جال الحطه والاتيكيت يجيو القراع كل زي بعضهم، استعملت العبوه الجديده. وعندهم هذا تاع المطبخ، راني مازلت ما صورت لكمش بيه، نقول لكم ليه، اي la plaque تكسرت لي. ايوه، ضلوا تقولوا لي هاي تطرطق لك la plaque، ما ديريش عليها الطاجين. والله يا البنات غير ديرت فيا واحد الديكا، ديرت طاك، دورت نلقاها كل، ما تصوروش كيفاه طارت. هاني قبيل ليه كنت نزومي باش ما نحكمش النص، الحوايج تاعها راحوا اكل. ان شاء الله نشري plaque، راني حابة inox، مانيش حابة تاع الزجاج، ما نزيدش risquer مرة. Voilà، هذه هي باقي التشكيلة البنات. هذاك l'orange تاع الكوشات، هذو هما تسحقهم، هذا هو وقتهم تنفضي بهم، وقت تاع نفيض. اي بركاك من هذاك ال tuyau والتعنكيش، راه الصحة طاحت والله، عدنا ما نقدروا، شوية produit نتيا فريتها. راح نجرب لكم اليوم منتوج تاع Speed Fire، تشوفوا معايا تاع anti-tache. Voilà، هذا امسحي بيه حتى وتجيك بقعة تاع زيت في السروال. والله اي تامنو كيفاه تنحت من ال survêt تاع وسيم، نزقلو فيه الزيت تاع طوموبيلات، كيفاه درت لها وتنحيت. شوفوا ال fauteuil كيفاه، راني قربت لكم من العلب باش دازو capture. متوفر normalement، تلقاو البيت متوفر partout، لما لقيتوش نخلي لكم رقم الهاتف باش يدلوكم وين تلقاوه. شوفوا البنات، درت شوية هنا، عندي هذا rouge à lèvres، عنده وقت كانت تلعب له جاي ملاك بنت خويا، مسحته بال lingettes، زاد الدراع ما حبش يسنح. وعندي هذه الطاشه في الورق الحائط، ياوي يبرد لكم قلوبكم. هذه ما حبت تسناح، جاو تتنحى، جاوني ضياف، حكيتها بال lavette، ما عرفتش حتى وشني، ما عرفتش ما كولا والله، وصفارت وصبغت ولقت فيها الغبرة حاشاكم الوسخ، ما حبش تتنح. واستعملي قطعه مبلله، اي والله غير حرت، تقولي سحر. بالك شفتوا هذه البقعة هذه وقت وهي في الصاله، اي تقولي سحر. هما كاتبين لك ديريه واستنيه 15 دقيقة، اي ما تاخذوش راهي مسحي sur place. اي والله غندير ونمسح sur place، غير كذبت عقلي كيفاش خرج لي ال papier peint تاع الحيط تاعي قديم. هذا ال papier peint ولا لصقت فيه حاجة وش نحاها، ماهوش جاي من هذاك النوع اللي تغسل، قديم يعني الكلاسيكي هذاك اللي تمسحي برك. مسحت بال lingettes ما حب مسحت. شوفوا وليت درت على les taches كل استحليتها. ديري قطعه قماش مبلله ومعصوره مليح ومسحي بها البقعة تاعك. ايه درت على الصالون كل جبتكم مع هذه، واش ني تخيلوا هذه راهي la peinture dorée هذيك تاع الفشفشه، تشفيهم في ضربه الحفلة تاع لوجين. لزقت واحد المري هنا ومن بعد جاني ال doré تاعو ناقص، كيف مدعي شر، هو لاصق وانا راني مفشفش عليه، ما حبتش تطير نهائيا هذيك la peinture. شوفوا درت ال lingettes، درت لها lavette شوية بسمو سائل الاواني، ما حبت. شوفوا كي درت لها Speed Fire وتنحت sur place. واش نقول لكم، ما راني حكيت يعني هذه la peinture شوي، بصح والله غتنحت طارت يعني، ورجع ال papier peint تاعي جديد. ان شاء الله يا ربي تستفادوا من هذه المنتوجات، والله غير قمة، يعني ماشي غير اشهار برك، غير قمة. منتوجات هكذا واسمهم Speed Fire. نعت لكم القارورات هذه البنات تاع كلش، تاع multi-surface، تمسحي بها كلش. مسحت بها البلازما خرج يشعل، جيت نمسح بها ال meuble الابيض هذا تاعي ونعت لكم كيفاش تنحي les taches، ما شاء الله. voilà غاليات، ان شاء الله نكون فتكم لشتا بمعلومه، لشتا استفدتوا معايا، لشتا كيما نقولوا بالقليل. ان شاء الله ما نكونش بنت برك هاكي تباني ام لوجين، نهار طول وانا نزومي، نهار طول وانا نعس ونعاود، وساعات هكذاك برك ننسى. معليش خاني اختكم واني عبد كيفكم، خلاص بواحد يغفر الخوه الزله من الزلات. voilà بنات، عطيتو مسحه خرج الله يبارك، والله غير خرج لي يشعل الله يبارك، يعني حقيقة دون مبالغة. ونظن تاني هاي النتيجة سوالكم تشوفوها بعينيكم. وهذا والله راه حالته حالة، اول في باسمه برك خدي المؤمنين تليفون ما يبينش الديفوات اكل، والله غير راه مدود. امسح من فوق، من فوق هذو البيبان ما نضربش عليهم مرة. جيت اليوم باش نمسحهم ونصور ال produit غير لقيتهم في شده، الحواشي تحت، ساعات نسيق هكذا يطير الماء ساعات. المهم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه التدبيره ومن هذا التنظيف، وندير لكم شوية القلب هاي اللي رايح حالته حاله، نوضي ليلي بكت انا برك شي. نديرو دوكا اللمسة الاخيرة تاعنا. شوفوا النواره البنات، ما تخيليش بلي les panneaux في noir غموا الحيله، والله هي ساعة ساعة وغميهم، ديما ديما منورة الحيلة، ساعة وعطيهم شوية غمه. بعيد الشر علينا وعلى الغمة، نفسي نضحك معاكم برك. شوفوا البنات، يبقى الأسود ملك الألوان، سواء في الديكور ولا في اللبسة ولا خلينا من الأبيض. الأبيض يكون بصفة عامة كيما مطبخ كامل، كيما نقولوا صالون كامل، حوس على اللمسة فقط مع ال doré أي وحدها دي اللمسة ملكية. قولوا لي واش رايكم في الطلة هذه، الطلة السوداء، الطلة المغمومة، معنا والله ما جات مغمومة، عطات الجو يعني même ولا واحد الجو في الصالون هكذا مكاسي روعة. يعني البنات هاد المخدة متوفرين في المحل معمرين، normalement نديروا لهم السعر c'est bon في الحانوت، تواصلوا معاهم باك رقم الهاتف ولا في اسمه صفحة الانستغرام بركا يجاوبوكم. الطفلة اللي حكمة راهي قايمة مسكينة، شيماء نقولها dédicace حبيبتي راهي قايمة وتجاوبكم كامل على رسائلكم. voilà البنات، شوفوا قطتي مسكينة راهي قريب تولد، تدعي ولا ربي يسهل لها. ونخليكم مع هذا الجو الرومانسي الهادئ، جو روعة للأمانة، أنا استراحت فيه بزاف بزاف. وبسم الله على بركة الله، دوكا نجيو نحضروا أطباقنا تاعنا اليوم. أطباق سهلة جدا، يعني شوفوا أي طبق رئيسي سلق بالبطاطا وفلفل، تقدروا تسموها تشكشوكة السلق، لما لا، تجي بنينة وسهلة وسريعة وبنينة بزاف بزاف. هذو هما الوصفات اللي نسحقوهم في هذه المرحلة. هم جايين الايام البيض ان شاء الله نصوموا مع بعضنا، نذكركم بهم البنيته، اي الحد والاثنين وثلاثة الايام البيض، ثم نديروا اقتراح طاولات كيما انا بالك صوبينا انا ومولا بيتي، قلت ما تزيدش تقول المعلم مولا بيتي ويصوموا لي عود الدراري الكبار ان شاء الله اللي كتب ربي. وندير لكم اقتراح طاولات تاع افطار من طبق رئيسي، خبز، مقبله، ولا سلطة خفيفة. المهم نركزوا زوج وصفات عصائر، نحاول ثاني نركز لكم على العصائر لانه في رمضان ما يشربوهم لما ولاو يعود يحوسوا غير على الكازوز وعلى فهمتوني. نحاول ن profiter نديرهم معاكم هاد الوقيته هذه قبل رمضان ان شاء الله، لا عيشنا ربي وعطانا الصحة ولنا. اما دوكا هذو هما الوصفات اللي يساعدونا دوكا نفيض وظلي تهبشي وظلي تجبدي لي كي ديباك ديري حاجة في المقله والله حاجة كوكوطي، مع انه كاين البرد سكري عليها كوكوطه وهي فريت. ديروا شخاشيخ، كلوا شخاشيخ على رواحكم والبريبيش، جاي رمضان جايينكم الاطباق وجاية الوقفة هذيك تاع المطبخ. واش درت؟ حكمت هذاك قام فلفل الحار وقام فلفل الحلو واسمه حبه تاع بصله وراس تاع ثوم، اي درت قريب ماشي راس كل يعني باش ما يكذبش الواحد، ماشي راس كامل تاع ثوم، بصح درت الفصوص الكبار وكل في الراس، رحيتهم درتهم في شوية زيت وخليتهم ذبلوا مرة، باش تذبل هذيك البصله. درت نص حبه تاع بصله وهذاك الفلفل درتو حار، جيت حارة وبنينه تسخف، شهيتكم ما تتشبعش. شوفوا طبق هذا دون لحم دون دجاج وبنين بنين يسخف يسخف. زدت هذاك السلق اللي عنده ليش نعتلكم قبيل، كثرته مليح فورته هو طلق روحه برك، وانا درته ما خليتوش ذاب نعيد ما يبانش مرة وتجي فيه ريحه الحشيش وريحه التالمه. خليته غير شوية برك ترخف. هيا كنت déjà قطعته قبل ما نفورو، زدت وضفته هنايا، درت كلش بلا ملح يتقلع البنات. ديما نقول لكم باش ما تبقاش البصله تطلق فيها ذاك الماء وتولي لكم الذوق تاعها كلي مشرشم، ما تجيش مقلية بنينه، تجيكم شغل طايبه في الماء ما فيها حتى بنه. واش راني ثاني تجيني العطسه وتروح، راني نحك في خنوفتي، ضحكت على كلمة خنوفه ليه واش تقولوا نيفيه، راني نحك في نيفيها الحساسية. هاي يا سيدي هو ذبيلة البصلة والفلفل، زدت المعدنو، زدت عفوا الوسم هو السلق وملحت، زدت السلق، زدت خلطت وزدت البطاطا ثم باش ملحت ودرت الفلفل الكحل، خليتهم يتجانسوا اكل مع بعضهم. وجيت حكمت 3 بيضات ولا 4 بيضات مش عندك انتي وعدد افراد العائلة، زدت لهم عندي شوية crème fraîche خاصة بالطبخ، وزدت لهم شوية فرميج هاهم ما بينش برك معايا، وخلطتهم مليح بالفرشيطه. اكيد ديري شوية ملح في البيضة تاعك باش ما يجيش مسوس، وطيب لك خبزه تسخب تحبي تقلبيها تحصل عليها هكا قرصة هكذا، زينيها بشرائح طماطم برقيت سلطة على الاطراف، تحطي معاها les brochettes تاع الدجاج لا حبيتي يعني ديري طبق طابله يعني متكاملة، ديري معاها شوية سكالوب هكذا ولا brochettes royales تاع الدجاج الوليدات. زيدي وش تحبي تقطعها كيما انا، هيا نقطع ونسربي بالعفسه تاعي ديك spatula وفريت. والصلاة على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شوفوا البنات البنه في الاطباق تاع المقله، هي دبلي البصله والفلفل باش الماء تاعهم هذاك كل ينشف، فهمتوني، ينشف هذاك الماء وتجي فيها البنه تاع الحاجة المقليه. درت البيض تاعي ودرت عليها واسمو عندك fromage râpé ديري، انا عندي دوك 2 طرف ولا 3 تاع ساندويتش درتهم من الفوق. سمحوا لي نهضر هكذا راني نعسانه ونجي دوكا نحضر السلطة اللي ديما نقول لكم عودوهم الولاده، اي عودوهم كيما تعودوهم على اي حاجة، انه طبق تاع السلطة يكون حاضر، فهمتوني. راح من بعد تولي لهم سماطه نهار ما ديريش السلطة، تجيهم طابله باللي سامطه، يقول لكم ماما حاجة هي ناقصه. وكي تعودي ما ديريهاش دائما وديريها غير في رمضان ولا غير مرة في الفيل ولا ما ياكلوهاش، ومن بعد تقولوا لهم ما ياكلوناش السلطة ما نحطوها لهمش. مليحة والله غالبا تساعد على الهضم، مليحة surtout يعني ولادكم يحبوا ياكلوكم غير هي غير المقلي ولا ماكلة الكوشة. مليحة سلطة مليحة تعاون بزاف بزاف، même تشبع وديري فيها الخضرة اللي حبيتي، راح يوليو يتعودوا ياكلوا لك الخضرة نيه. voilà البنات جيت هنا دوكا التقديم، عندي شوية تاع سلطة تاع ارز، هو يعني امير اللي دارها واستوليت عليها. الاول تغشش قال لي ثاني سلطة تاعي وسربيتيها في كيسانه، ومن بعد ولا يضحك يقول شو وليدي ربي يحفظه يحفظ لكم وليداتكم كامل. ما يروحش يوجد السلطة تاع الرز وش يدير ثاني مقارنة بال thon. جيت نقدمهم في هذا الصحن تاع deux étages تاع زوج طوابق، كل واحد داير دارو وحده فوقاني والتحتاني. شوفوا البنات هذا يعني مليح عشاق التقديمات، تحفة تحفة. انا باش كنت نحاول باش كنت نخفى عليه وحوست عليها حتى لقيتو، جبت ليا وجبت لكم ثاني في المحل، راكم شفتوه معايا في جولة في المحل. جبت يعني كمية ومازال متوفر، جبت منه على بالي هذا حاجة مليحة وكاين بزاف بنات يحوسوا عليه. حطيت هذه سلطة الارز، حبيت نديرها في اكواب فردية كفكرة فقط، انا باش نقدم لكم فكرة للتقديم وباش نلقاو واش نحط في الطابله تاعي، لان على بالي بزاف بزاف يتبعوني على جال التقديمات. تقول لك خليني من الوصفات راهم كاينين partout، خاصة أنا نطيب toujours طيابنا اللي نعرفو، يعني طيابنا الجزائري بصفة عامة اللي يعني متعودين عليه. أنا ديما نحبش هذيك الأذواق يعني جديدة. وراه طبخ دوكا هيا اليوتيوب راه الدجاج مرحي ومكربع وفي la sauce وفي les brochettes وفي الكوشة، alors نبقاو ناكلو ماكلتنا يا مرضين، ماكلتنا اللي متعودين عليها بنينة. voilà البنات زينتهم ب les tomates cerises. وفي الطابق الارضي في ال rez-de-chaussée درت الحميس في هذوك طباصه المربعات، وحطيت لهم شوية تاع زيتون مرقد بالجنب. وهكذا البنات هذو هما واش حضرت معكم اليوم. حاولت نحط في ذوك اللوحات l'ardoise ديما تصلحوها لي هكذا، هذوك style ardoise راهم متوفرين البنات في المحل. البلاطو الكبير تاعهم قلت لكم تحبوا تحطوا فيه واسمو، تحطوا فيه tartelettes، ديروا كحامل هكذا للكيسان، تحطوا فيه مملحات، متوفرة ذاك تاع زوج طوابق. شنو ثاني عندنا من هذا النوع؟ معليش دوك تشوفوا جولة في المحل في نهاية الفيديو، وان شاء الله تستفادوا. اللي ساخوا على حويجه ان شاء الله تلحق ليها. شوفوا انا كيفاه قدمتو في هذو صحون فردية، هذو ثاني يدخلوا ال four البنات، هذوك ال noir قدمتو هكذا، قطعتو اشكال عشوائية هكذا، المهم كنوع من التغيير فقط. وان شاء الله غاليات ما نكونش وجعت لكم روسكم بالهدره، وتكونوا فوق كيما نقولوا فاجيتوا شوية على قلوبكم معايا، واستفدتوا. وبلا ما نوصيكم ما تنساوش البنات الايام البيض راهم الحد والاثنين وثلاثة، اللي قادرة وصحتها يعني مسعفتها. والله هذاك النفيض وهذاك غير يطيح الصحة برك، حكميك شمال les produits من المليح ومسحي حالتك. والله هذاك النفيض وال tuyau والماء ما يجي يلحقنا رمضان نلقاو رواحنا، تقول لي خرجنا من الحرب العالمية ولا حرب اهليه، والله نتعبوا نتعبوا نتعبوا، تعودي ما تقدري تقومي، ما تقدري تراويح، اي تعودي والله غتحيولي في روحك ودزي في روحك دزين. يا اخي ديالنا نظاف، حنا الجزائريات اصلا معروفين بالنظافة، سواء الخدامة ولا اللي قاعدة في الدار، même يعني يعود عندك وساخ كيما انا عندي شوية في الكوزينة هكذا، عندي شوية خدمة، البلاكار ربشتها تلمو جبد ولوح برك شوية les éléments فيهم متسم، بصح مش هذيك ما نديروش هذيك الحرب اللي نديروها بالماء وال tuyau. حذاريه راهي رايحة فيك وجاية فيك، وحاجه ما تدوم لك. كون جاو هذو الحوايج يدخلونا للجنة، كون رانا حنا الاولين في باب الجنة، كون جات ال balai ال frottoir يدخلونا للجنة. وهكذا غالية ان شاء الله تكونوا استفدتوا من فقرة الأسد اللي هي فقرة الطبخ. حاولت يعني درت مجهود يا سيدي باش ما نحرمكمش من فقرة تقديم الطاولة. دوكا نروحوا نشوفوا جولة في المحل ونحاول نجاوبكم على كل أسئلتكم بإذن الله غاليات. هيا ان شاء الله ما تديكوتيوش، واصلوا معي الفيديو حتى للأخير. واخيرا وليس اخرا جينا الركن جولة في المحل. شوفوا البنات اللي ما يحبش يشوف يحب غير الوصفات والروتينات، هيا مع السلامة، لنا لقاء اخر في فيديو اخر ان شاء الله. هيا واللي يحبوا يشوفوا برك يا سيدي كيما خصكم، ما كنتش حابين تشريو وتفرجوا وخلاص. وكورونا مجانين مجنونات بالاواني. شوفوا هذه صورتها لكم باش نحط لكم زعما هذا الفيديو، نحط لكم يعني قبل اليوم، معليش ما كتبش ربي، هاني لميت لكم مقاطع. قالش ذاك اللي ما شريت نزه. مرحبا بكم، يعني هذه الفقرة ولات مشوقة ممتعة في المحل. نبدلوا شوية سيدي الجو تاع الروتين تاع الكوزينة تاع. شوفوا هاد البلاطوات اللي جبتهم لكم البنات جايين métal، هذو خرجوا عندهم وقته كانوا مديرين حاله، يعني ملي خرجوا ما غاليين ندنك فيهم قلنا راني شباك هذا برك 200 واش البلاطو مازالوا هكذاك. بالعكس دوك اللي راهي اسعار الاواني نار للاسف، يعني قالاش هذاك الواحد ماشي بيدو. انا ماذا بيا نخدم ونجيب لكم la quantité، لهذيك اللي نحب نجيب حبيبات نقول لكم لا باش اكل ما نديوش اكل كيف كيف كيما سيراميك معليش كي تكاسيلو ب les sets de table. شفتوا البنات هذوك الطباصه من تحت سيراميك المشعرش فين يخرج ال service تاعهم روعه، يخرج تحفة. تعرف تبدلي set de table les bols تاع شربه بالالوان، même ديري كلش ابيض، تحكمي غير في كيما نقولوا مع التقديم هكذا soupière ديريها ملونة نفس لون les sets de table. نحاول نعطيكم هكذا افكار الافكار الجنونيه تاع اختكم ام لجين، كاسيو بالالوان فقط. هذه هي البنات، وفرنا لكم ثاني les thermos هذا الاسبوع وال service السحري اي اللي دار حاله حاله، كانوا قطعتين فقط وللاسف تباعوا البنات. هذا الفيديو كان مصور، alors هيا ضربوا دوره نوسيو نتنزو شوية انا وخواتاتي نخرجوا من الدار. وهذه la série اللي طلبوا مني بزاف بنات على la série تاع كلش، يعني فيها مغارف فراشط وميس، هذيك لا في العلبة متوفرة وكاينه الكمية بقوة. انا شخصيا راني حكمت مني ليها، ما حكمت ليها مني ليها، حكمت منها ليا série تاع inox 18 sur 10، يعني اغسلي وقلبي لوحها في la machine تاع la vaisselle، ما تخافيش مرة يبقاو يسخفوك، بالعكس يزيد ما رايحين يزيدوا يلمعوا. ما حليتها لكمش باقي لها العلبة. ما كانش راني فهم جيت ال côté هذا، وزدت وفرت لكم هذو les bonbonnières كيما طلبتوهم. زدت وفرت لكم ال service noir بال doré ثاني اللي هبلتوني عليه، اي ما جيت نلقاه بشق النفس، راه ناقص بزاف الكمية البنات. وفرنا لكم ثاني ال rose، جانا طلب على الوردي الوردي الوردي، مازلتو ما كرهتوش نتوما من الوردي، من اللي خرج هذاك الوردي والاواني التركية والقلوب والريشات وانتم هي الوردي يا الوردي. وفرت لكم الوردي على شكل قلب وشكل دائري عادي، المهم صورت الاخر ثاني voilà هذا، ومع اكسسوارات عديدة. انا نسقت لكم مع ثاني هذه ال soupière ب les bols تاع الشربه. تقدروا هذوك les bols تاع الشربه مجين صغار ديريهم غير la salade fruits ولا، لانه عنده هذو الغمايق بسلامتهم كبار، يعني اللي يحب الشربه يضرب ويكلب. وجايين مع ثاني الاكسسوارات. هذا البنات يباع بالقطعه، تدي واش حبيتيه. شتو برا هذاك اللي حطيت لكم فيه السلطة تاع الارز تاع طابقين، معاه واسمو تعلقي فيه les chopes، ومعاه بلاطو تحطي فيه مملحات les tartelettes. وهذا tigre، هذا اللي دار حاله tigre و à carreaux، هبلتوني عليه، نجري نقل فيه وما حبستوش عليه. راني درت لكم promotion البنات، هاني نقصت لكم منه، ارواحوا ديوه 90,000 سيتي. زدت جبت لكم منه كمية اللي ما التحقش بها، راني مزيت نجيبو. خلوني نبدل كرهتو، خلونا نجيبو حوايج اخرين. قلت لكم باش ما تسلعوش كل كيف كيف. انا ماذا بيا نخدم، بصح والله غير عندي ذاك المبدا، شتو الحاجة كي نطلصو منها او كل خصها تكره. هيا نديو شوي شوي كلها من حاجة شوي. انا هكذا ما نجيبش كميات من نفس الحاجة. وال service الالوان كان مطلوب بقوة، كاينه الكمية البنات ان شاء الله اكل تديو. service قهوة حليب بالالوان تاع يوميات هكذا، تاع ديري فطور تركي كيما نقول بومان بومبو الابيض، تحطي ذوك الفناجل بالالوان، حلو حلو بزاف بزاف. وفرت لكم المرآة، مرآة بشكلين، طاولة وشكل طويلة وشمس. تاع شمس هذيك راهي مخدومة بال fer forgé البنات، راهي ثقيلة، وهذه طويلة بلاستيك. هذه طويلة راهي دير البنات 1,050,000. يا ربي ما نغلطش في الاسعار ويبهدلني وسيم، يا ماما ما تهضريش كي عيطوا لي انا ندبر راسي. وهذيك تاع الشمس. المهم ارقام المحل راهم يفوت.